ايه؟ قهوة؟ شاي؟ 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 مش هعمل لك، مش هعمل لك. الباشا قهوة بيستاشيو. مشربش زي الناس، قهوة بيستاشيو. بيستاشيو ايه يالا؟ ايه البيستاشيو ده؟ بقول لك ايه، هات السبرتان اعمل كلام عليا يا شباب في الكورس التأسيسي بتاع دفعة 2027. بص يا بص، احنا لنا أكبر شكوى بيشتكوا منها هي الكيمياء. الكيمياء مش قادرين يحفظوها ومعتبرينها كلها حفظ، ولا يعرفوا خدوا ايه في أولى ولا في تانية، عدت عليهم تانية كده سبهللة كده على طول. وبالنسبة لهم كده يعني ما خدوش كيمياء من الآخر، وبالنسبة لهم الكيمياء دي كلها حفظ وصعب. فمحتاجين كده نعمل لهم كورس أساسيات كده يسهل عليهم الدنيا، بحيث إن هو يحسسهم إن الكيمياء مش حفظ، ويعني بمعنى اصح من تحت الصفر. انا بقول ان احنا نعمل لهم محاضره ربط زي اخواتنا كده بتوع التاريخ باللي كان في اولى ثانوي وثانيه ثانوي، بحيث ان هو يعني يأهلهم ان هم يمشوا في ثالثه ثانوي مظبوط. حلوه الفكره دي يا مستر، بس برضو خلي بالك ان في مشكله اكبر. كل ما بيجوا يقابلوا اي سؤال في اساسيات ما بيعرفوش يحلوا، يعني هو بيسمع الشرح ويفهم ويبقى تمام، يجي يحل ما بيعرفش يحل. فلازم احنا نحل. والله فكرتني فعلا، احنا ممكن نحل معاهم وسط المحاضره، وبعد المحاضره نعمل لهم امتحان تقييم كده، بحيث ان هو ما يبقاش سمع اساسيات شرح بس، لا يبقى سمع شرح وحل ولم كل الاساسيات ان شاء الله. 50 يا قلب اخوك. خلي بالك انت الفتره الجايه برضه انا عايزك تجهز لي عشان عندك شغل كتير. يعني مثلا انت المفروض عندك حصص المنهج بتاعت المنصه، وهتزود لي عليهم بقى حصص حل على اليوتيوب، هتنزل كل اسبوع حل امتحان على كل درس. فاجهز كده عشان انت عندك شغل تقيل كده. احنا عرفنا الماده العلميه هتعمل ايه، وعرفنا انت كمان هتعمل ايه. بالنسبه بقى بتاع المونتاج، ايه؟ قول لي بس وقتها كان قد ايه؟ والله عشان ابقى صريح معاك، هي المحاضره طويله شويتين، عندك جزء الشرح وجزء الحل وجزء حل الامتحان اللي على الكورس التاسيسي. شكلنا هنبات كتير في الاستوديو الفتره الجايه. تقلقش، خليها على الله. الله صحيح يا اداره، انت هتنزل الكورس امتى؟ خميس ولا جمعه؟ والله فكرتني. اكتبوا لنا بقى في التعليقات عايزين الكورس يوم الخميس ولا الجمعه، وهينزل في اليوم اللي هتحددوه ان شاء الله. سلام.